والفتو كيما كل رمضان، اول طاولة رمضانيه تكون من تحضيري، وهذا هو المنيو تاع اول طاولة رمضانيه اللي كنت خيرته. على بالي كاين بزاف اللي يديروا هذا ال menu premier jour تاع رمضان. طاولة سهلة مهله وبنتها كي العادة الهبل تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها هنا، بديت بالشوربه، الشوربة اللي كنت درتها معاكم déjà من قبل، air fryer باش تشويهولي، خاطر ما حدير به الحميس. وكيما على بالكم، premier jour تاع رمضان و deuxième jour دائما نفتتحوا الطاولة بالشوربه فريك، après نبداو نبدلوا برك. شوربة فريك لازم كيما قلت لكم تخلوها تقلى مليح. هنا من جهة واحدة اخرى كنت وجدت la farce تاع البوراك، حنحطها الطيب ونروح نكمل الشوربة تاعي، اللي اكيد راح نديرو فيها الطوماطيش تاع الباطا تاع عمور اللي دائما حاضره معنا في رمضان. درت لها الحميصه، ربطتها الحشيش، وكنت مرقتها. انا ندير كمية تاع يومين، معناتها تاع premier jour و deuxième jour. وهنايا كما راكم تشوفوا درت لها الفريك ونخليها طيب بعقلها. la farce تاع البوراك بعد ما طابت لها شوية تاع الماء. كيما كنتو تشوفوا الشاف غانو واش طيب، انا نروح نوري لكم واش طيبت. طيبت فطور بسيط، شوربه. انا كنت غير انا والاولاد، درت شوربه، درت la salade شوية variée، قسمه ناكلو ما خسرتش. طاجين الحلو اللي كنت déjà طيبته النهار اللي قبل رمضان ويبقى لي كامل الشهر ان شاء الله، نجبد منه غير بشوية. درت لهم بوراك tellement كانوا جيعانين. ah oui maman، كان tellement كانوا جيعانين يقولوا لي ديري لنا بزاف، ديري لنا بزاف، enfin ما كليناش. وهذا المثوم اللي دارو شيف غانو، الله يبارك، عمرو باللحم. شوفوا البوراك تاعو كيفاش شباب، شوفوا la table تاعو كيفاش دارها. كل واحد ومقدورو. شوفوا هذا الخير، الله يبارك، بعثاتو لي جارتي بسكريه، ربي يحفظها، ربي يقوي الرزق ان شاء الله. كل واحد ربي وش عطاه، كاين اللي عنده، كاين اللي يحب يدير ديكور، كاين اللي يحب يكثر الماكله، كاين احنا في نديرو قيسنا، قيس مقدورنا، قيس ما ياكلوا الاولاد وما نرميوش. انايا عائلتي بسيطة وانا امراة بسيطه، فتحت هذه القناة على جل باش نحاول نسترزق منها، ماشي باش نبذر ونكثر ونصور حاجات زايدين. ربي قدرنا ان شاء الله. نتمنى تشوفوا الفيديو تاعي وديروا لي j'aime وديروا لي تعليق وتشتركوا في القناة. ربي يحفظكم وصحة فطوركم.